الرجال كيشريو هادو بزاف، العيالات فيهم شي شوية اللي كياخذوا هادو. ليش؟ عندهم عيب؟ حيت عندهم عيب تاخذ هادو، والرجال كياخذهم بالكثرة. يعني هل سمعت بانه يقولون الى علاقة مثلا يكون مقوي جنسيا او شيء؟ مزيان هادو، مزيانين كيقوي الجسم. الجسم ولا الجنس؟ الجنس، الجنس يقوي الجنس اكثر 100%. هو الطبخة ديال الفولات غالبا ما كتكون بواحد الشكل، يعني كنديروا لها شوية ديال الكمون والملحه وكتشوى على الفحم، اولا كنديروها في المقله مع شوية ديال زيت الزيتون وشوية الثومه، ولكن غالبا ما كياكلوها الرجال، لان حسب المعلومات اللي عندنا والتقاليد اللي عشنا فيهم كيقولوا بان هي مقويه جنسية للرجل فقط. وبالنسبة للنساء على حسب هذا انه يتحاشن انه يشتغلن. ايوا هو غير تجينا شوية حشومه، لان عرفتي المجتمع المغربي هو مجتمع شوية محافظ، تجي عيب المراة تمشي تقدى الفولات من هذا، من الافضل كيمشي الزوج ديالها هو اللي كيشريهم. ولكن مثلا في المناسبات لما يكون الذبح ما تعطى للفتيات هذه نهائيا، كياكلوها غالبا الذكور. عندنا حتى في البيت وفي الاسر المغربية وفي التقاليد دائما بحال هي موروث وصافي، كاينين شي امور كياكلوهم الرجال ما كياكلوهمش عندنا النساء. كم سعرهم؟ 90 درهم الكيلو. الكيلو 90 درهم. أيه. واللحم العادي؟ اللحم العادي 70 درهم. يعني هم اغلى من اللحم العادي. هم اغلى من اللحم العادي. شكرا. شكرا جزيلا. طيب.